رايب منزلي ناجح 100% بدون طنجرة الضغط، فقط في القرعة. غادي نحتاجو ايترو ديال الحليب. هنايا كناخذ نص لتر، كنضيف معاه واحد دانون، وكنضيف واحد sachet ديال ال vanille، 4 المعالق كبار ديال السكر سنيده، وكنخلط العناصر مزيان. وكناخذ نص لتر واحد اخر كنديرو فوق النار حتى كيبدا يغلى، ما كنخليوش حتى كيفيض، غير كيبدا يسخن صافي وكنطفيو عليه. وكنبداو نضيفو على الحليب الاخر اللي درنا فيه دانون، كنضيفوه شوية بشوية وحنا كنخلطو. يعني بعد ما خلطت الحليب الساخن مع الحليب اللي فيه دانون، درته في قرعه وسديت عليه. غنديرو في هاد المنطقة وغادي نحتفظ به غير في البلاكار عندي في الكوزينة. المهم كديروه في شي بلاصة اللي سخونة باش ما يوصلوش البرد، وكتخليوه مده 24 ساعة. هنا بعد ما دازت 24 ساعة هذا هو الريب ديالي. غادي نخويه في كؤوس تقديم وغادي ندخلو للثلاجه حتى يبرد مزيان ونقدموه وبالصحه والراحة.